كل شاب مصري في كل مكان قول انا مصري وافتخر، مش هدفع رشاوي وعلى كل شيء مش هطلب غير التساوي، لا اكراميات ولا حتى مجاملات، ولازم ننسى كل اللي فات، وهخلي المرور والاسم وكل المصالح الحكوميه زي ما ليهم فيها انا كمان ليا، مش همي حاجه في الشارع وهمنع اي حد يعمل كده ولا عاكس بنات ولا حتى اغلس عليهم، مش بس عشاني انا ده حتى عشان اهاليهم كلهم مصريين وكلهم اخواتنا، مش همشي عكسي ولا حتى هجري بالعربيه، ولازم اخاف على كل الناس اللي رايحه واللي جاي، احترم الاشاره حتى لو مفيش عسكري واقف يحاسبني، واكيد هطلب من الضابط يتكلم معايا بكل احترام لاني انا كمان هعامله باحترام، لاني ليا حقوق واكيد كلامي ده مسموع وهيوصل لفوق، لكل مصري اسمع مني كل كلمه قلتها، انا مصري زي زيك بخاف على بلدي زي زيك، لازم كلنا نحس بقيمتها ونحس ان احنا منها، هعرف القوانين وهعرف حقوقي لانك الوقت اللي لازم كلنا ناخد حقنا، هنضف الشارع وهخلي بيتي عنوان نضيف، هخلي كل الناس تجيلي وانا عارف اني هكون نضيف، همشي في الشارع واقول انا مصري وافتخر.